عندي مجازين اون لينيا اما ما عنديش فكره عن الماركتينج كيفاش باش عندك ماجازين اون ليني. شنو اسمها الساعه؟ شهاد ماغ. باهي علاش لانسيت انت الماجازين اون ليني؟ سي كوا ليدي ديغيغ سا؟ جست حاجه كنت نحب نعملها وانا صغيره وكهو، خاطر ما عادش نحب نخدم تحت العباد. باهي دونك on parle d'argent, source de revenus. Donc في الماجازين هذا شنو هو الموديل دافير نتاعك؟ كيفاش تدخل فلوس؟ جوجل ادسنس ونخمم في بيبليستي انتجري. باهي شوف، خلينا نبداو بالخطوه. اول حاجه انت عملت ان سيت ولا ان بلوج ولا شنو عملت بالضبط؟ سيت هو مقسم مونجا وبلوج. بلوج تاع بلوج نتاع استرونومي. اي سيت يعمل بوبليسيتي، اي ماجازين شنو قاعده تبيع للزانونسور اللي يجيو يشريو من عندها. سؤال هو هذا يعني كيما فيسبوك كيما انستغرام يبيع الاودينس. كيما لي راديو ولا التلفز معناها ما يعتبروش الاودينس نتاعهم هما الكليون، يخدموا دو كونتوني بور الاودينس باش يجبدوا لانتيري نتاع العباد، باش لانتيري هذاك يمونيتيزيوه اترافير دي زانونسور. دونك اول حاجه باش نعملوها، احنا عندنا ديجا دو كونتوني في الماجازين هذيا. وشنو هي الفريكونس نتاع البوبليكاسيون تاع لي زارتيكل؟ في مش برشا، في الصون هكاكا 100 ارتيكل. لا نحكي على نومبر فيزيت ولا على الارتيكلات؟ لا ما نحكيش على انت الترافيك نتاعك 100. به توا شفتها بجوجل اناليتيكس انت نورمالمون هكا ولا؟ به السورس نتاعو شنو هي؟ جوجل معناتها الريشيرش، ولا نخدم شويه على السيو مازلت ما تمكنتش، وفيسبوك. اي انت ما حسكش بيه يعني عندك لا فورمول الى لا عندك عندك لو ريفيرونسمون ناتوريل. انت عندك فكره، انت معناها انت اللي تعمل الريداكسيون دي زارتيكل. باهي دونك والسيت ويب نتاعك معناها عندك شي فكره سي إلي كونفورم او نورم دو ريفيرونسمون ناتوريل ولا لا؟ انا اللي عملته ديجا. باهي دونك الميتا تايتل، الميتا ديسكريبشن هذوكم كلهم مريقلين، السايت ماب مريقله إلي اندكسي. خدمت شويه على لي باك لينكس؟ عندك كلكو باك لينكس؟ باهي تري بيان. تنجمش تبعث لي اللين بربي؟ الوغ باهي فيه دو فيرسيون دو لونغ ولا فيرسيون واحده لها؟ مش غنشوف شهاب ماك فيرسيون كله دونك ريداكسيون بالعربي. قداش انا عندك الترافيك الاكثر ملوث على جماعه الخليج، الامارات والسعوديه ولا. Alors, ça fait quelques jours que j'essaye de contacter Sabrine. Malheureusement, la communication internet cassette, apparemment, ما عادش عندها connexion. Donc, j'ai décidé quand même de continuer le vidéo وحدي pour Sabrine ou pour l'avec de l'équipe Sabrine. اللي عندهم je dirais pas ce problème, mais qui sont en train de développer la notoriété de leur plateforme ou qui essayent de capter du trafic d'une manière organique avec le référencement naturel sur Google. Donc, bon, je vais pas parler seulement de Google. Donc, ce que je conseille, on dit pratiquement 9 points. Le premier point, pour le site web de Sabrine, c'est le mailage interne. Donc, il ne suffit pas d'avoir beaucoup de contenu il faut que ça soit fait comme le principe de Wikipédia. نجيب أنا le contenu متاعي، نحط un fichier Excel، نقسمه par thématique ou titre
et liens. Donc, catégorie, je dis n'importe quoi, astronomie. عندي 10 articles اللي يحكيوا على l'astronomie. Et là, وعندي قدامي اللين. Donc, من بعد في l'intégration نحاول اني نلقى des mots-clés qui sont معناها هذوكم هما les mots-clés اللي نحب نريفيرونسي عليهم روحي quel que soit short ولا long trade. ونحط معناها ان هايبر لينك اللي هو يهز للارتيكل واحد اخر كي ديفيني لو تيرم هذاك ولا حاجه كيما هكا. دونك سا سي تري امبورطون يعاون برشا خاطر aujourd'hui avec Google معناها je dirais à part l'aspect technique l'optimisation technique, le meta title, le meta description, sitemap et ainsi de suite, l'indexation. Parfois on le fait pas. فما l'aspect sémantique ما عادش معناها كانك تخمم من ناحية اليوزر معناها تتخيل روحك في بلاصة اليوزر تقول انا جو في اوفرير اون اكسبيريونس لليوزر نتاعي طيارة برشا نسهل له حياته نسهل له باش يلقى l'information نسهل له النافيغاسيون ça va automatiquement correspondre les critères نتاع جوجل c'est automatique. دونك الحاجه الثانيه الحاجه الاولى ميلاج انترن. الحاجه الثانيه صابرين عندها الفي دي مانجا هي معناها لا بلاتفورم نتاعها تحكي على الاسترونومي تحكي على دي سوجي سيانتيفيك وعامله فاز تحفونه ياسر عامله دي مانجا دي بي دي بوند ديسيني اللي هما يحكيوا في نفس السوجي مي افيك دو ستوري تيلينغ. دونك pour moi هذا bien sûr des images. Donc pour moi c'est du contenu non exploité. Donc il faut معناها reprendre le texte اللي حاطينه في les images هذوكم تجي من لوطا tu fais la partie نص معناها texte تحب تقرا تحب معناها تشوف image كيما تحب mais يعني c'est une opportunité déjà pour avoir du contenu. Donc الحاجة الثالثة معناها je conseille de reprendre tous les articles sur Facebook. Bon, sur LinkedIn c'est un enjeu plutôt B2B mais sur Facebook على الباج فان نتاعك عندك une rubrique كاملة اسمها article اللي تنجم تهبط فيها les articles avec un lien qui redirige vers l'article في السيت ويب. تنجم تحط مثلا فما اللي يعملها تسمى article يبدا gated يعني bon gated c'est pas le bon terme mais يحط معناها l'intro مثلا يقول لك tu peux continuer l'article في السيت ويب. ça marche mais انا personnellement non نحط l'article الكل. donc هذاك ça permet d'avoir du trafic حتى لو كان اليوم ça te génère 20 في الشهر من بعد ça se développe شويه بشويه تولي 1000 انت والريتش نتاع الباج فيسبوك نتاعك que tu vas développer بطبيعتك. bon parlons de Facebook زاد شفت انا اللي هي قاعده معناها elle publie des images وتحط لي c'est pour beaucoup de gens c'est contre-intuitif انك باش تشوف l'image ومن بعد تمشي تنزل على اللين par réflexe باش تنزل على l'image. donc فما la fonctionnalité Facebook qui permet de voir des publications اللي هما يرديريجيو directement vers un lien un URL directement اي واحد ينزل على l'image هذيك باش يصير redirigé vers la page de l'article. tu publies des carousels عندك مثلا باش تحكي على القمرة باش تنجم تعمل 4-5 صور تاع القمرة في carousel et à chaque fois ça redirige vers l'article par exemple. الحاجة اللي بعد ضيعت الحساب c'est la collecte de données. C'est très important de collecter les données des visiteurs. اليوم عباد هي je pense قالت لي عندها 200 ترافيك حاجة كهذا. اليوم عندك 200 عبد يدخلوا كل شهر
وباش تكبر الحكايه، باش يوليو 400 باش يوليو 2000 باش يوليو 3000. دونك il faut collecter les données. اش معناها عباد تدخل تقرا الارتيكل ils sont intéressés. اقل ما نجمو نعملو ان نخرجوا بوب اب ولا نخرجوا بانيير نقولوا له اعطينا الايميل نتاعك باش تبدا ديما اجور، ونعطي تدخل في الانفوليتر نتاعنا وديما اون بارطاج افيك توا nos actualités et ainsi de suite. Et là كيفاش معناها باش يهبط ارتيكل جديد بخلاف اللي عندك فيسبوك بخلاف اللي عندك معناها اليوم نحب دونك هذاش باش يعمل لك اون باز دوني. هذا ابسط حاجه نحكيها، تقول له جوست اعمل سبسكرايب في النيوزليتر، يعني فماش اسهل من هكا. فما دي تكنيك بلو سوفيستيكي مي افيك فما معناها اللي هما دي بانيير زاد، وفما اللي هما دي تشات بوت. بون حكيت على ابسط حاجه. دونك اي سا كيسكو سا فا فير. انا غدوه باش نخرج ارتيكل جديد يحكي على موضوع توندونس به. عندي ريتش في فيسبوك طو يجيب لي 200 ترافيك، عندي ريتش في عندي دو ريفيرونسمون، عندي ترافيك قاعد يدخل من جوجل اللي هو باش يجيب لي 100 على الارتيكل هذاك. عندي باز دوني فيها 50 60 100 200 تمشي وتكبر اللي انا باش نديفوزي لها، واللي هي تستنى في ايميل من عندي. دونك تو دوفرتور باش يكون طالع، تو دو كليك باش يكون طالع، اي جو في بروموفوار مون كونتوني. وهذاك باش يخلي لك العباد ترجع للكونتوني نتاعك وللسيت ويب نتاعك باش يولي لك ترافيك به. حاجه الاخرانيه سي بيغمون تكنيك، ما حكيناش على الباونس ريت مي سي تري امبورطون. دونك حسب ما شفت انا هكا من برا، ما شفتش جوجل اناليتيكس، ما نتصورش الباونس ريت طياره برشا، خاطر اليوزر اكسبيرينس با توب. و جو لو كومبرون، انا في بلاستيك يا صابرين كانت تسمع فيها، انا في بلاستيك نعمل هكا بوغ ان ديماراج جو ميس با ترو. باهي فوا بديت جينيري في الترافيك لازم اول حاجه عندك الباونس ريت، خاطر باش ارتيكلواتك يتقراو، باش العباد تسبسكرايبي انسي دو سويت، وباش تقعد تعدي وقت باش جوجل زاد يطلع يقول لك سي بيرتينون. الحاجه الثانيه الباونس ريت زاد باش يطيحك في الريفيرونسمون ناتوريل. كيس كي فا بيرميتر انك وتقول لي باش باهي انا باش نبدل الانترفاس مثلا، باش نقعد 6 شهور نستنى ولا 4 شهور نستنى باش نشوف الباونس ريت نتاعي شنو حوالو، باش نجم نكون عندي اون باز باهيه نجم نقيس عليها. نقول لك لا، عندك فيسبوك ادز، عندك مش ادوردز ديسبلاي، سا كوت 3 فوا ريان. تجم ب 100,000 تو يتابلي ان تيست، تجم تعمل ميم حاجه اخرى باهي. هذايا بور تيستي و بور فوار كومون لو شونجمون تاع الانترفاس الاولانيه سا فا افيكتي الباونس ريت نتاعك. tu peux tester faire des tests AB معناها des campagnes payantes pour générer du trafic. ما تضيعش وقت، خاطر الوقت فلوس. حاجه ثانيه لو فيت اللي انت يكون عندك مثلا باش دي نابورت كوا 35 دولار 100 دينار في الشهر ماشين ديسبلاي وفيسبوك ادز، اوتوماتيكمون الترافيك نتاع السيت ويب نتاعك باش يكبر. سي ان انديكاتور، وبشويه بشويه تو فا اوبتيميزي لي كومباني نتاعك باش الترافيك الخايب هذاك اللي يدخل ديريكتومون يخرج طلعك في الباونس ريت نحيه، تعرف كيفاش تيفيتي. Et c'est un indicateur pour Google que ça c'est intéressant. فهمني؟ donc هذوما حاجات pour moi معناها des actions que vous pouvez commencer à faire dès aujourd'hui et bon courage.